احلامك لا تخليها تتلاشى ولا تخلي احد يخوفك من الوزاري. الوزاري البعبع لا احد يخوفك منه. اروح اجره من شواربه واجي. زين، انتوا ابطال، انتوا ابطال. تخيل لحظة النتائج الوزاريه، تخيل انت بنص السنة خايف ورايح ترجف، رايح للنتائج. تخيل بالوزاري وانت مطمن انه انت راح تجيب درجه كاملة بالمواد. تخيل، والله فرحه كبيره. والله اريدكم تكسرون خشوم الناس اللي تشمت بيكم، الناس اللي راهنت على فشلكم كسروا خشومهم، لان هم راح يشوفون نتائجكم قبلكم. كون من يشوفوها هيك ينقهرون، يقولون هذا شلون طلع هيك معدل، هاي شلون طلعت هيك معدل، هذا شلون هالشكل درس. انتم ابطال، انتم فخر. زين شباب، يلا خلصوا امتحاناتكم، جيبوا نتائجكم، خلي استفاد من تجربتكم، خلي الناس تستفاد منكم. يا ناس انتم واجهتوا ظروف صعبة. يلا شباب شدوا حيلكم، هموا على نفسكم. عندك نقص بالمواد هسه كملها، اسلامية اول امتحان. زين شباب، امتحنوا وتوكل بالله. ارجع على العربي اكل اكل، ارجع على الانجليزي.